ให้พอ เกียร์ให้พอ เกียร์ให้พอ Rap like Eminem. Challenge accepted. I'ma change what you call delicious motherfucking fuck two dogs just playing the beginning the mood watch it I'm sure up speed out the boot of stage where I get rhymes stuff like seven best police something speed purple يخليهم لهم الانفاس. Next challenge اخر خذيت بخاطركم الكل وعملته. اخرج للشارع وقول بالقوي الله اكبر، كان كرفتوك ناختين صاحبي، كان كرفتوني انت معايا في البيع مريقل بيعطى باش نعطيوها الكعبة الله اكبر، كان كرفتوني انت معايا. هاي هوبا هنا. الله اكبر. It's over 1000. Yo الولاد، معكم محمد يذوان في فيديو جديد Q&A special 1000 subscribers. بدينا بال challenges اللي قلتوا لي عملوهم، خديت بخاطركم. تو نبداو في ال questions. Speed answer، كيفاش جاتك الفكرة باش تولي YouTuber؟ جاتني باش توريني في devoir anglais نوريهولك. قداش توزن؟ والله 80 كيلو، هو ما يخرجني الكل كنت خفيف. واخيرا سؤال sérieux، احسن jeu لعبته في حياتك؟ احسن jeu لعبته في حياتي تنجم تقول série Uncharted، موجود كان على Play 3، story نتاعها تحفونا، ال gameplay parfait، donc مازال في حياتي باش نلعبوا jeux اخرين وسكر فمك من غادي ما هيش God of War. Next question، احسن YouTuber عندك مش تونسي وانا هو تونسي؟ مش تونسي PewDiePie، تونسي يعني. Note تاعك sur 20 في Witcher 3؟ نلعب في Witcher 3 مازلت ما كملتهاش، donc ما نجمش نعطيك ال note نتاعي، اما GameSpot ومشتقاتها عطينا 10 على 10 واجواء، يعني تنجم تلعب. What do you know about me؟ نعرف اللي انت part من TGTV، راك في التصاور كاو. Next، تحب بنات gamer ولا sportive؟ خلينا نشوفوا ذوقك. Why not both؟ هذا سؤال عالمي، أين تقع مؤخرة الثعبان؟ هذا برك، هذه الثعبان أنا الساعة كيما في الشكاكل شيو هنا، هذه المؤخرة نتاعها تشبه لحاجة أخرى. Next question، هذا أكثر سؤال مرجوني بيه. حملة وينو بترول؟ وينو البترول؟ تاع البهيم تاع مشينيول. ياسر راه الأسئلة ذوما اللي بيهم الفات. باه حمادي، ما بين The Witcher 3، Wild Hunt، The Order 1886، Batman Arkham Knight، Mortal Kombat X، Uncharted 4، Need for Speed teaser، côté graphique، شكون تراه خير؟ بيت الشرط. I think Uncharted 4 is the best and maybe the new Need for Speed teaser. Uncharted هذيك ال alpha footage كيما فسرها ويش في فيديو اخر، ما تنجمش تقول عليهم الجرافيك الاصلاني نتاعها، ما حسب رايي زاد Uncharted 4 احسن graphics. السؤال هذا قال لك فلاح عنده 10 بقرات، زرع 5 وترك الباقي يسبحون في الثلاجة، ما هي كمية الزيت في البيض إذا علمت أن الدجاجة الواحدة استهلكت لتر واحد من الحليب؟ لحظة بركة باش نجاوبك. شكوبة الصباحية مكي pour toi. مكي من احسن ال YouTubers في تونس معناها في ال gaming، هو بفضله معناها دخلت partenaire مع TGTV، تي صح معناها، وعنا برشا YouTubers تحفونين. Next، ال gaming sur PS خير من PC؟ والله كل واحد وشنو يفضل، كل واحد شنو يحب يلعب معناها على ال PlayStation ولا ال PC. مثلا انا نفضل نلعب برشا jeux على ال console خير من ال PC، مش معناها الجرافيك خير، ال PC ديما اقوى في ال graphique، limite ما عندوش limite، معناها ديما تزيد GPU قوي وزيد معناها، اما كل واحد عنده préférence تاع لعبة، يعني مثلا manette تساعدني خير في jeu تاع foot نتاع combat نتاع سباقات، juste ال FPS معناها خير على ال PC خاطر ال souris وال keyboard احسن. ميتاشي pour toi، تسأل على روحك يا ابو قلب. ميتاشي يعني YouTuber بين يخدم على روحه وجو محتاجه، keep working. What does the fox say? Ding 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 ding. يكون عجبكم الفيديو نتاع ال Q&A. ما تنساوش تعملوا like، share، subscribe. Désolé ما نجمش نجاوب على الاسئله الكل على خاطر الوقت ما يكفيش، يجي طويل الفيديو، طويل برشا. Thanks for watching ونراكم ان شاء الله في فيديو gameplay The Witcher 3.